لولا أن الرب كان معنا ليقول إسرائيل، لولا أن الرب كان معنا عندما قام الناس علينا لابتلعونا ونحن أحيا عند سخط غضبهم علينا. إذن لغرقنا في الماء وعبرت نفوسنا سائلا. أترى جازت نفوسنا الماء الذي لا نهاية له؟ مبارك الرب الذي لم يسلمنا فريسة لأسنانه. نجات نفوسنا مثل العصفور من فخ الصيادين. الفخ انكسر ونحن نجونا. عوننا باسم الرب الذي صنع السماء والأرض. هللويا. المتوكلون على الرب مثل جبل صهيون لا يزول إلى الأبد. الساكن بأورشليم الجبال حولها والرب حول شعبه من الآن وإلى الأبد. الرب لا يترك عصاة خطى تستقر على نصيب الصديقين لكي لا يمد الصديقين أيديهم إلى الإثم. أحسن يا رب إلى الصالحين وإلى المستقيمي القلوب. أما الذين يميلون إلى العثرات ينزعهم الرب مع فعلة الإثم. والسلام على إسرائيل. هللويا. إذا ما رد الرب سبي صهيونا صرنا مثل المتعزين. حينئذ امتلأ فمنا فرحان ولساننا تهليلا. حينئذ يقال في الأمم أن الرب قد عظم الصنيع معنا. عظم الرب الصنيع معنا فصرنا فرحين. اردد يا رب سبينا مثل السيول في الجنوب الذين يزرعون بالدموع يحصدون بالابتهاج. سيرا كانوا يسيرون وهم بكون حاملين بزارهم ويعودون بالفرح حاملين أغماره. أوه.
البيت فباطلا تعب البناؤون، وإن لم يحرسوا الرب المدينة فباطلا سهر الحراس. باطل هو لكم التبكير، انهضوا من بعد جلوسكم يا آكل الخبز بالهموم، فإنه يمنح أحباءه نوما. البنون ميراثا من الرام، أجرة ثمرة البطن كسهام بيد القوي، كذلك أبناء المتيقظين. مغبوط هو الرجل الذي يملأ جعبته منهم، حينئذ لا يغزون. إذا كلموا أعداءهم في الأبواب لجميع الذين يتقون الرام، السالكين في طرقه، تأكلوا من ثمرة أتعابك، تصير مغبوطا ويكون لك الخير. امرأتك تصير مثل كرمة مخصبة في جوانب بيتك، بنوك مثل غروس الزيتون الجدود حول مائدتان. هكذا يبارك الإنسان المتقي الرام، يباركك الرب من صهيون، وتبصر خيرات أورشليم جميع أيام حياتك، وترى بني بنيك والسلام على إسرائيل. كثيرا حربوني منذ سباي، ليقول إسرائيل مرارا كثيرا قتلوني منذ شبابي، وإنهم لم يقدروا علي على ظهري جلالا الخطى، وأطالوا اسمهم علي. الرب صديق هو، يقطع أعناق الخطى، فليغزى وليرتد إلى الوراء كل الذين يبغضون صهيون، وليكون مثل عشب السطوح الذي ييبس قبل أن يقطع، الذي لم يملأ الحاصد منه يده، ولا الذين يجمع الغمور حضنه، ولم يكن المكتزون أن بركة الرب عليكم، باركناكم باسم الرب.
فباسم خلصني وبقوتك احكم لي. استمع يا الله صلاتي وانصت الى كلام فمي، فان الغرباء قد قاموا علي والاقوياء طلبوا نفسي. لم يجعلوا الله امامهم هو ذا الله عوني، والرب ناصر نفسي يرد الشرور على اعدائي، وبحقك استاصلهم فاسبحوا لك طائعا واعترف لاسمك يا رب، فانه صالح لانك من جميع الشدائد نجيتني، وباعدائي نظرت عيناك. ارحمني يا الله ارحمني، فإنه عليك توكلت نفسي، وبظل جناحيك أعتصم إلى أن يعبر الاسم. أصرخ إلى الله العلي الإله المحسن إلي، أرسل من السماء فخلصني، وجعل العار على الذين يطؤونني. أرسل الله رحمته وحقه وخلص نفسي من بين الأجبال، إذ نمت مضطربا أسنان أبناء البشر، سلاح وسهام ولسانهم سيف مرهف. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. نصبوا لرجلي فخاخا وأعنوا نفسي، حفروا قدام وجهي حفرة فسقطوا فيها. مستعد قلبي يا الله، مستعد قلبي، أسبح وأرتل في تمجيدي. استيقظ يا مجدي، استيقظ أيها المزمار والكسارة. أنا أستيقظ مبكرا أعترف لك في الشعوب يا رب، وأرتل لك في الأمم، لأن رحمتك قد عظمت إلى السماوات وإلى سحاب عدلك. اللهم ارتفعوا على السماوات وليرتفع مجدك على سائر الأرض. هللويا.
استمع يا الله طلبتي، اصغي إلى صلاتي. من أقاصي الأرض صرخت إليك عندما ضجر قلبي. على الصخرة رفعتني وأرشدتني، صرت رجائي وبرجا حصينا في وجه العدو. فأسكن في مسكنك إلى الدهر، وأستظل بستري جناحيك. لأنك أنت يا الله استمعت صلواتي، أعطيت ميراثا لخائفي اسمك. تزيد الملك أياما على أيامه وسنينا على سنيه، إلى جيل فجيل ويدوم إلى الأبد. قدام الله رحمة وحقه، من يبتغيهما؟ هكذا أرتل لإسمك إلى الدهر، لآفي نزوري يوما فيوما. عطشت إليك نفسي، يشتاق إليك جسدي. في أرض مغفرة وموضع غير مسلوك ومكان بلا ماء، هكذا ظهرت لك في القدس لأرى قوتك ومجدك. لأن رحمتك أفضل من الحياة، شفتاي تسبحانك. لذلك أباركك في حياتي، باسمك أرفع يدي، فتشبع نفسي كما من شحم ودسم. شفاه الابتهاج تبارك اسمك يا رب. كنت أذكرك على فراشي، وفي أوقات الأسحار كنت أرتل لك، لأنك صرت لي عونا وبظل جناحيك أبتهج. التحقت نفسي وراءك، ويمينك عضضتني. أما الذين طلبوا نفسي للهلاك فيدخلون في أسافل الأرض، ويدفعون إلى يد السيف، ويكونون أنصبة للسعالم. أما الملك فيفرح بالله ويفتخر كل من يحلف به، لأن أفواه المتكلمين بالظلم
تسدون. هللويا. ليتراءف الله علينا ويباركنا وليظهر وجهه علينا ويرحمنا، ليعرفوا في الأرض طريقا وفي جميع الأمم خلاصك، فلتعترفوا لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا، لتفرح الأمم وتبتهج، لأنك تحكم في الشعوب بالاستقامة وتهدي الأمم في الأرض. فلتعترف لك الشعوب يا الله، فلتعترف لك الشعوب جميعا، الأرض أعطت ثمرتها، فليباركنا الله إلهنا، ليباركنا الله، فلتغشاه جميع أقطار الأرض. هللويا. اللهم التفت إلى معونتي يا رب، أسرع وأعني، ليغزى وليخجل طالب نفسي، وليرتد إلى خلف ويخجل الذين يبتغون لي الشر، وليرجع بالخزي سريعا القائلون لي نعما نعما، وليبتهجوا ويفرحوا بك جميع الذين يلتمسونك، وليكون في كل حين محب خلاصك، فليتعظم الرب. وأما أنا فمسكين وفقير، اللهم أعني، أنت معيني ومخلصي يا رب، فلا تبطئ. مساكنك محبوبة يا رب إله الكوان، تشتاق وتذوب نفسي للدخول إلى ديار الرام، قلبي وجسمي قد ابتهجا بالإله الحي، لأن العصفور وجد له بيتا واليمامة عشا، لتضع فيه أفراخها مذابحك يا رب إله القوات، ملكي وإلهي. لكل السكان في بيتك يباركونك إلى الأبد، طوبى
للرجل الذي نصرته من عندك يا رب. رتب مصاعد في قلبه في وادي البكاء في المكان الذي قرره، لأن البركات يعطيها واضع الناموس. يسيرون من قوة إلى قوة، يتجلى إله الآلهة في صهيون. أيها الرب إله القوات، استمع صلاتي، أنصت يا إله يعقوب، وانظر أيها الإله نصرنا، واطلع إلى وجه مسيحك، لأن يوما صالحا في ديارك خير من ألاف. اخترت لنفسي أن أطرح على باب بيت الله أفضل من أن أسكن في مظال الخطى، لأن الرب الإله يحب الرحمة والحق، ويعطي مجدا ونعمة. الرب لا يمنع الخيرات عن السالكين بالدعاء. يا رب إله القوات، طوبى للإنسان المتكل عليك. رديت يا رب على أرضك، أرديت سبي يعقوب، غفرت أسام شعبك، سترت جميع خطاياهم، حللت كل رجزك، رجعت عن سخط غضبك، ردنا يا إله خلاصنا، واصرف غضبك عنا، فهل إلى الأبد تغضب علينا، أو تواصل رجزك من جيل إلى جيل. أنت يا الله تعود فتحيينا، وشعبك يفرح بك. أرنا يا رب رحمتك، وأعطنا خلاصك، إني أسمع ما يتكلم به الرب الإله، لأنه يتكلم بالسلام لشعبه ولقدسيه، وللذين رجعوا إليه بكل قلوبهم، لأن خلاصه قريب من جميع خائفيه. ليسكن المجد في أرضنا، الرحمة والحق تلاقيا، والعدل والسلام تلاسما. الحق من الأرض أشرقا، والعدل من السماء تطلعا، لأن الرب يعطي الخيرات، وأرضنا
طاعتي ثمرها. العدل أمامه يسلك ويضع في الطريق خطواته. أمين يا رب أذنك واستمعني، لأني مسكين وبائس أنا. أحفظ نفسي لأني بار يا إلهي، خلص عبدك المتكل عليك. ارحمني يا رب لأني إليك أصرخ اليوم كله. فرح نفس عبدك لأني إليك يا رب رفعت نفسي، لأنك أنت يا رب صالح ووديع ورحمتك كثيرة لكافة المستغيثين بك. أنصت يا رب لصلاتي وإصغي إلى صوتي تضرعي. في يوم شدتي إليك صرخت فأجبتني، فليس لك شبيه في الآلهة يا رب، ولا من يصنع كأعمالك. كل الأمم الذين خلقتهم يأتون ويسجدون أمامك يا رب، ويمجدون اسمك، لأنك أنت عظيم وصانع العجائب. أنت وحدك الإله العظيم. اهدني يا رب إلى طريقك فأسلك في حقك، ليفرح قلبي عند خوفه من اسمك. أعترف لك أيها الرب إلهي من كل قلبي، وأمجد اسمك إلى الآباد، لأن رحمتك عظيمة علي، وقد نجيت من الجحيم السفلى نفسي. اللهم إن مخالف الناموس قد قاموا علي، ومجمع الأعزاء طلبوا نفسي، ولم يسبقوا أن يجعلوك أمامه. وأنت أيها الرب الإله أنت رؤوف ورحيم، أنت طويل الروح وكثير الرحمة وصادق. انظر إلي وارحمني، أعطي عزة لعبدك وخلص ابن أمتك. اصنع معي آية صالحة ليرى ذلك مبغضي فيغزو، لأنك أنت يا رب أعنتني وعزيتني. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، سبحوا الرب يا كل الأرض.
سبحوا الرب وباركوا اسمه، بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده، وبين جميع الشعوب بعجائبه، لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا، مرهوب على كل الآلهة، لأن كل آلهة الأمم شياطين. أما الرب فصنع السماوات والأرض، الاعتراف والبهاء قدامه، الطهر والجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع أبوات الأمم، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، احملوا الذبائح وادخلوا دياره، اسجدوا للرب في دياره المقدسة، فلتتزلزل الأرض كلها من قدام وجهه. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشبة، وأيضا سبة مسكونة، فلن تتزعزعوا. يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرحوا السماوات وتبتهج الأرض، وليعج البحر وجميع ملئه، تفرح البقاع وكل ما فيها. حينئذ يبتهج كل شجر الغاب أمام وجه الرب، لأنه يأتي، إنه يأتي ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بحقه. من الأعماق صرخت إليك يا رب، يا رب استمع صوتي، لتكون أذناك مصغيتين إلى صوت تضرعي. إن كنت للآثام راصدا يا رب، يا رب من يثبت، لأن من عندك المغفرة. من أجل اسمك يا رب صبرت، صبرت نفسي لناموسك، انتظرت نفس الرب من محرس الصبح إلى الليل، من محرس الصبح، فلينتظر إسرائيل الرب، لأن الرحمة من عند الرب. عظيم هو خلاصه، وهو يفتدي إسرائيل من كل أساميه.
ارتفع قلبي ولم تستعل عيناي ولم أسلك في العظائم ولا في العجائب التي هي أعلى مني. فإن كنت لم أتضع لكن رفعت صوتي مثل الفطيم من اللبن على أمه، كذلك المجازات على نفسي. فليتكل إسرائيل على الرب من الآن وإلى الآباد. اذكر يا رب داود وكل دعته كما أقسم للرب ونظر لإله يعقوب. إني لا أدخل إلى مسكن بيتي ولا أصعد على سرير فراشي ولا أعطي لعيني نوما ولا لأكفاني نعاسا ولا راحة لصدغي إلى أن أجد موضعا للرب ومسكنا لإله يعقوب. ها قد سمعنا به في أفراس ووجدناه في موضع الغابة، فلندخل إلى مساكنه ونسجد في الموضع الذي فيه استقرت قدماه. قم يا رب إلى راحتك أنت وتبوت قدسك، كهنتك يلبسون البر وأبرارك يبتهجون من أجل داود عبدك. لا ترد وجهك عن مسيحك، حلف الرب لداود حقا ولا يخلف. لأجعلن من ثمرة بطنك على كرسيك. إن حفظوا بنوك عهدي وشهاداتي التي أعلمهم إياها، فبنوهم أيضا يجلسون إلى الأبد على كرسيك. لأن الرب اختار صهيون ورضيها مسكنا له، هذا هو موضع راحتي إلى أبد الأبد، ها هنا أسكن لأني أردته. لصيدها أبارك بركة، لمساكنها أشبع خبزا، لكهانتها ألبس الخلاص وأبرارها يبتهجون ابتهاجات. هناك أقيم مقرنا لداود، هيأت سراجا لمسيحي. لأعدائي ألبس الخزي وعليه يزهر قداستي. هللويا.
وذا ما أحسن وما أحلى أن يسكنوا الإخوة معا قد طيب الكائن على الرأس الذي ينزل على اللحية لحية هارون النازلة على جيب قميصه مثل ندى حرمون المنحدر على جبال سيونا لأن هناك أمر الرب بالبركة والحياة إلى الآباء القائمين في بيت الرام في ديار بيت إلهنا في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرام يبارككم الرب من صيونا الذي خلق السماء والأرض هللويا على نهر بابل هناك جلسنا فبكينا عندما تذكرنا صهيونا على صفصاف في وسطها علقنا كساراتنا لأنه هناك سألنا الذين سبونا أقوال التسبيح والذين استقونا إلى هناك قالوا سبحوا لنا تسبحتان من تسبيح صهيونا كيف نسبح تسبحة الرام في أرض غريبة إن سيدك يا أورشليم أنسى يميني ويلتصق لساني بحنكي إن لم أذكرك إن لم أسبق فأرتب أورشليم في ابتداء فرحي أذكر يا رب بني أدوم في يوم أورشليم القائلين انقضوا انقضوا حتى الأساس منها يا بنت بابل الشقية طوبى لمن يكافئك مكافأتك التي جزيتنا طوبى لمن يمسك أطفالك ويدفنهم عند الصخرات هللويا أعترف لك يا رب من كل قلبي لأنك استمعت كل كلمات فمي أمام الملائكة أرتل لك وأسجد قدام هيكلك المقدس وأعترف لإسمك على رحمتك وحقك لأنك
قد عظمت اسمك القدوس على الكل. اليوم الذي أدعوك فيه أجبني بسرعة، تقصر تطل على نفسي بقوة، فليعترفوا لك يا رب كل ملوك الأرض، لأنهم سمعوا سائر كلمات فمك، وليسبحوا في طرق الرام، لأن مجد الرب عظيم، لأن الرب عال ويعاين المتواضعات، والكائنات يعرفها من بعد. إن سلبت في وسط الشدة تحييني، على ركز الأعداء مددت يدك وخلصتني يمينا. الرب يكافئ عني يا رب، رحمتك دائما إلى الأبد. أعمال يديك يا رب لا تتركها. صرخت فاستمع لي، أنصت إلى صوت تضرعي، إذ ما صرخت إليك لتستقيم صلاتي كبخور قدامك، ليكون رفع يدي كذبيحة مسيا. دعا يا رب حافظا لفمي، وبابا حصينا لشفتي، ولا تمول قلبي إلى كلام الشر، فليتعللوا بعلل في الخطايا مع الناس فاعلي الاسم، ولا أتفقوا مع مختاريهم، فليؤدبني الصديق برحمة ويوبخني. زيت الخاطي لا يدهن راسي، لأن صلاتي أيضا بمسرة قد ابتلعت أقوياءهم عند الصخرة، يسمعون كلماتي لأنهم استلذوا مثل شحم الأرض، انشقوا على الأرض، تبددت عظامهم عند الجحيم، لأن عيوننا إليك يا رب، يا رب عليك توكلت، فلا تقتل نفسي، احفظني من الفخ الذي نصبوه لي، ومن شكوك فاعلي الاسم. يسقط الخطى في شبكتهم، وأكون أنا وحدي حتى يجوز الاسم. بصوتي إلى الرب صرخت، بصوتي إلى الرب تضرعت، أسكب أمامه توسلي
أبسوا لديه ضيقي عند فناء روح مني، وأنت علمت سبلي في الطريق التي أسلك أخفو لي فخان. تأملت عن اليمين وأبصرت فلم يكن من يعرفني، ضاع المهرب مني وليس من يسأل عن نفسي. فصرخت إليك يا رب وقلت أنت هو رجائي وحظي، في أرض الأحياء أنصت إلى طلبتي، فإني قد تزللت جدا. نجني من الذين يضطهدونني، لأنهم قد اعتزوا أكثر مني. أخرج من الحبس نفسي لكي أشكر اسمك يا رب. إياي ينتظر الصديقون حتى تجازيني. سبحي يا نفس الرام، أسبح الرب في حياتي، وأرتل لإلهي ما دمت موجودا. لا تتكل على الرؤساء ولا على بني البشر الذين ليس عندهم خلاص، تخرج روحهم فيعودون إلى ترابهم. في ذلك اليوم تهلك كافة أفكارهم. طوبى لمن إله يعقوب معينه واتكاله على الرب إلهه، الذي صنع السماء والأرض والبحر وكل ما فيه، الحافظ العدل إلى الدهر، الصانع الحكم للمظلومين، المعطي الجياع الطعام، الرب يحل المقيدين، الرب يقيم الساقطين، الرب يحكم العميان، الرب يحب الصديقين، الرب يحفظ الغرباء ويعضد اليتيم والأرملة، ويبيد طرق الخطى، يملك الرب إلى الدهر، وإلهك يا صهيون من جيل إلى فإن المزمور جيد، ولإلهنا يلذ التسبيح. الرب يبني أورشليم، الرب يجمع متفرقي إسرائيل، الرب يشفي المنكسري القلوب ويجبر جميع كسرهم، المحصي كسرة الكواكب ولكافتها يعطي أسماء. عظيم هو الرب
وعظيمة هي قوته، ولا إحصاء لفهمه. الرب يرفع الودعاء ويزل الخطى إلى الأرض. ابتدؤوا للرب بالاعتراف، رتلوا لإلهنا بالقصارى. الذي يجلل السماء بالغمام، الذي يهيئ للأرض المطار، الذي ينبت العشب على الجبال والخضرة لخدمة البشر، ويعطي البهائم طعامها، ولفراخ الغربان التي تدعوه لا يؤثر بقوة الفراس، ولا يصر بساقي الرجل. يصر الرب بخائفيه وبالرجين رحمته. سبحوا الرب يا أورشليم، سبحي إلهك يا صهيونا، لأنه قد قويا مغاليق أبوابك، وبارك بنيك فيك الذي جعل تخومك في سلام، ويملئك من شحم الحنطة، الذي يرسل كلمته إلى الأرض فيسرع قوله عاجلا جدا، المعطي الثلج كالصوف، المزر الضباب كالرمادي، ويلقي الجليد مثل الفتات قدام وجهه برده من يقوم. يرسل كلمته فتزيبه، تهب ريحه فتسيل المياه، المخبر كلمته ليعقوب وفرائده، وأحكامه لإسرائيل. لم يصنع هكذا بكل الأمم، وأحكامه لم يوضحها له. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، سبحوا الرب يا كل الأرض، سبحوا الرب وباركوا اسمه، بشروا من يوم إلى يوم بخلاصه، حدثوا في الأمم بمجده، وبين جميع الشعوب بعجائبه، لأن الرب عظيم هو ومسبح جدا، مرهوب على كل الآلهة، لأن كل آلهة الأمم شياطين، أما الرب فصنع السماوات. الاعتراف والبهاء قدامه،
الطهر هو الجمال العظيم في قدسه. قدموا للرب يا جميع أمناء الأرض، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، احملوا الذبائح وادخلوا دياره، اسجدوا للرب في دياره المقدسة، فلتتزلزل الأرض كلها من أمام وجه الرام. قولوا بين الأمم أن الرب قد ملك على خشبة، وأيضا ثبت المسكونة فلن تتزعزعوا، يدين الشعوب بالاستقامة، فلتفرح السماوات وتبتهج الأرض، وليعج البحر وجميع ملئه، تفرح البقاع وكل ما فيها. حينئذ يبتهج كل شجر الغاب أمام وجه الرام، لأنه يأتي الرب ليدين الأرض، يدين المسكونة بالعدل والشعوب بحقه. الرب قد ملك، فلتتهللوا الآن لتفرحوا الجزائر الكثيرة، سحاب وضباب حوله، العدل والقضاء قوام كرسيه، النار تسبق فتسلك أمامه، وبلهيب تحرق أعداءه الذين حوله، أضاءت بروقه المسكونة نظرات الأرض فتزلزلت، ذابت الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرام، ومن قدام وجه سيد الأرض كلها، أغبرت السماوات بعدله، وعاينت جميع الشعوب مجده، يخزى جميع الساجدين لمصنوعات الأيدي المفتخرين بأصنامهم. اسجدوا لله يا جميع ملائكته، سمعت صهيون ففرحت، وتهللت بنات يهوذا من أجل أحكامك يا رب، لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض. ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة، يا محب الرب ابغضوا الشر، أن الرب يحفظ نفوس أبراره
ولينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين وفرح للمستقيمين القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكر قدسه. سبحوا الرب تسبيحا جديدا، لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. أحيته له يمينه وزرعه القدوس. أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب وحقه لبيت إسرائيل. نظرات أقاصي الأرض جميعا خلاص إلهنا. هللوا للرب يا كل الأرض، سبحوا وهللوا، رتلوا للرب بالكسارة بالكسارة وصوت مزمار بأبواك خافقة وصوت بوق القرن. هللوا أمام الرب الملك، فليعج البحر وكل أملئه، المسكونة وكل الساكنين فيها. تصفقوا جميع الأنهار بأيديها، الجبال تبتهج أمام وجه الرب، لأنه آتي ليدين الأرض. يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة. هللويا. الرب قد ملك فلترتعد الشعوب، الجالس على الشاربيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيونا ومتعال على كل الشعوب. فليعترفوا لإسمه العظيم، لأنه مرهوب وقدوس. وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموطئ قدميه، فإنه قدوس. موسى وهارون بين كهنته، وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه، كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم.
بعمود الغمام كانا يكلمهم لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا هو قدوس. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل، اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنام رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف ودياره بالتسابيح، اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته، وإلى جيل فجيل حقه. رحمتان وحكمان أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعتي قلبي في وسط بيتي، لم أضع أمام عيني أمرا يخالف الناموس. صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير مني لم أكن أعلم. والذي اغتاب قريبه سرا كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القال، لم أآكله عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي. السالك في الطريق بلا عيب هذا كان يخدمني، المتكبر لم يسكنوا في وسط بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاط الأرضين،
لأبيد من مدينة الرب جميعا صانع الاسم. هللويا. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداؤك تحت موطئ قدميك. عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك. معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدتون. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن إلى الأبد على تقسيم الكساد. الرب عن يمينك يحطم في يوم رجزه ملوكا يقضي بين الأمم ويملأهم جسسا. يسحق رأس كثيرين على الأرض وفي الطريق يشرب الماء من الوادي. لذلك يرفع رأسه. سبحوا الرب يا جميع الأمم ولتباركوا جميع الشعوب، لأن رحمته قد ثبتت على